نحن الذين تنفست أحلامهم واجتازت الطرق الطويلة للسماء، واحتارت القمم العلية سؤلهم كيف الوصول إلى بعيد بالعطاء. نحن الذين تنفست أحلامهم واجتازت الطرق الطويلة للسماء، واحتارت القمم العلية سؤلهم كيف الوصول إلى بعيد بالعطاء، كيف الوصول إلى بعيد بالعطاء. نحن الذين تلاصقت أقدامهم في سعيهم نحو التجدد والضياء، نحن الذين تلاصقت أقدامهم في سعيهم نحو التجدد والضياء، واختاروا الدرب القويم وقولهم بالعزم نجتاز المصاعب والصفا، بالعزم نجتاز المصاعب والصفا. نحن اتحاد الطالبات شعارنا، جهد وإخلاص لإكمال البناء، وهذه ديارنا ترنو بعز طموحنا ترجو النماء. نحن اتحاد الطالبات شعارنا، جهد وإخلاص لإكمال البناء، وهذه ديارنا ترنو بعز طموحنا ترجو النماء، ترجو النماء، ترجو النماء. نحن الذين تنفست. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اليوم نحن طالبات المستوى الخامس طبيعي شعب 1 و2 مدرسة الثانوية الأولى إدارة التعليم بشرح الأسير. مشرفة البرنامج السوري الغامضي. البرنامج يتعلم بالتصنيف طبع حركية الأفعال، وكان من ضمن البرامج المقترحة برنامج سكتش أب. سكتش أب في أكثر من إصدار 2014 و15 و16. هذا شرح الذين تنفست أحلامهم واجتازت الطرق الطويلة للسماء، واحتارت القمم العلية سؤلهم كيف الوصول إلى بعيد بالعطاء، كيف الوصول إلى بعيد بالعطاء. نحن الذين تلاصقت أقدامهم في سعيهم نحو التجدد والضياء، نحن الذين تلاصقت أقدامهم في سعيهم نحو التجدد والضياء، واختاروا الدرب القويم وقولهم بالعزم نجتاز المصاعب. نحن الذين تنفست أحلامهم واجتازت الطرق الطويلة للسماء، واحتارت القمم العلية سؤلهم كيف الوصول إلى بعيد بالعطاء. نحن الذين تنفست أحلامهم واجتازت الطرق الطويلة للسماء، واحتارت القمم العلية سؤلهم كيف الوصول إلى بعيد بالعطاء، كيف الوصول إلى بعيد بالعطاء. نحن الذين تلاصقت أقدامهم في سعيهم نحو التجدد والضياء، نحن الذين تلاصقت أقدامهم في سعيهم نحو التجدد والضياء، واختاروا الدرب